اليوم انا بديالى يم الشاب خليل فتح مشروع بسيط، تعالوا نشوفه. طرشي وزيتون الموصل. طرشي وزيتون الموصل. خيار محشي عروز 2.5، خيار مي 2.5، مدبس رمان 2000 دينار، مدبس تمر هند 2000 دينار، مدبس العادي 2000 دينار. هذا كله موصلي. كله موصل. من الموصل؟ موصل بعشيقه. بعشيقه. عندك هاي العمبه درجه اولى، هاي عمبه درجه اولى 2000 دينار. عندك هذا المشكل، خل مشكل 2000 دينار. شوف الزيتون، هذا الفلفل البارد 2000 دينار، فلفل حار 2000 دينار. هذا خيار. عندك الزيتون 2000 دينار، اسود اصفر، السوداء بالخل والصفراء مزيته، خليه ياكل الفقير. احنا حجينا قالوا عليك انت معميل يم طرشي الموصل. اي نعم. سالفنا على الطرشي شلونه؟ طرشي اكثر من 60 انا صار اخذ. أيوة. طرشي درجه اولى وخير من الله. وهذا مصداقية وانسب المعميل. شيء وارخص شيء بدياله هذا. والله العافية العافية. وموصل ابو علي، احكي لي التجربة مالتك بطرشي الموصل. والله ما يقارب تقريبا صار سنة سنة ونص انا دا اخذ من عنده طرشي درجه اولى ما شاء الله، والعائلة كلها ترحب بهذا الطرشي وحابته كلش. الف عافية حجي. الله يعافيك يا خليل سوي تشكيله طرشي ب 2000 دينار. وهسه خليل راح يسوي لنا اطيب تشكيله طرشي، وبيش؟ ب 2000 دينار فقط. اكثر من 10 نوعيات طرشي، واذا عندك مناسبة وتحتاج طرشي هذا رقمه تقدر تتواصل وياه، والف عافية على يشتري من عنده. مكانه بعقوبة تقاطع القدس يم عمارة باب الخشب.